اي اريد زفه، ذولا عرسان مو طلاب. شبع بلدنا حزن، طلابنا محتاجين فرحة ولو شيء بسيط نزرع بالبسمة على وجوههم. مجرد كلمة دعم ومحبة عملية وحضن أبوي صادق يقدر يسوي الكثير. كل واحد بيهم مشروع إنسان عظيم، بس لازم يعرف هذا الشيء عنه ويجتهد حتى يوصل. المحبة والتشجيع حسس كل طالب إنه هو مهم، فارس حريص ملك يصعد الصفة. نورت المدرسة، أحبك، راح أسمع نصيحتك. شكرا.